قواتين الطبخة موضبة، والحشوة محضرة، والمجلة ما في الوتكة، والركنة لا دهدورة ولا دردورة. معناته هلا صار فيني أطبخ. الطبخ نفس. ايه والله نفس. ولحتى تكون الوحدة نفسها بالطبخ طيب وراكز، لازم يكون كل شي حواليها بالمطبخ متقن وراكز. عم تسمعيني؟ عم اسمعي. عم تتعلمي؟ عم اتعلم. واصحك تصدقي انه الطبخة ممكن تطلع راكزة اذا كان المطبخ معجوق والمجلى عايم والغاز وسخ. هون شوفت عينك كله نظيف. الطبخ بده هداوة، بده رواقة، مشان هيك قالوا كترة الايدين حرقت الطبخة. فهمت عليكي، إذا عتزتي شي ناديلي. Thank you.